قنوات بيان سبورتس. الموعد يتجدد مع لقاءات دوري ابطال افريقيا تشامبيونز ليج لموسم 2022-2023. هنا الدار البيضاء، هنا كازابلانكا، هنا مركب محمد الخامس والوداد الرياضي. بعد حين سيخوض ثاني لقاءات في منافسات دوري ابطال افريقيا. نتكلم عن جولة الماضية، وهنا المهمة ستكون صعبة جدا امام فريق يعرف تمام المعرفة، ونادي بيترو اتلتيكو الانغولي. الانتصار ولا شيء غير الانتصار اليوم. فيها عرضية، فيها خطورة، فيها لمسة، فيها تحضير، فيها تسديدة، والهدف الاول يضيع. فيها كرة اولى وتهديد واضح من جانب الوداد الرياضي. عميرية الكرة تمشي امامية، الاستلام من سيف وينيرس. هكذا هي ابداعات الملوك، هكذا هي ابداعات ملوك المدرجات. صورة معبرة على ابداع جماهير وبما يقدم جمهور الوداد. مواجهة تاسعة التي تجمع بين الفريقين، منها 5 انتصارات يحدث في المدرجات بهكذا صور اكيد تتناقلها وسائل الجهة اليمنى. هذا هو الحسوني، العرضية في سبب اساسي في لمعان الكرة المغربية وتألق الكرة المغربية. توصل على الطرف اليمين، جاريدي، الحسوني استلمها، الحسوني راوغ، الحسوني استقدم، الحسوني وركلة جزاء. ماذا داري من تلك المساحات الصورة الجانبية، نقلة داخل منطقة الجزاء، يخرج رضا ومن يتحمل النتائج. هنا الكرة أمامية، الرأسي في الجهة اليمنى، مرور من العمرود، لكن ممتاز فرحان، برافو فرحان، يخرج في الوقت المناسب. اليوم نادي أنغولي فهو لعب مع العديد من الأندية. كرة يحيى العرضية والراسية بعد ذلك، الراسية وفيها ضربة مرمى. كان ذكيا يحيى جبران لأنه لم يتابع هذه الكرة وترك المجال ليحيى مناطقه حتى الآن. أيوب العملود يفتح المجال لأناجم، طرف الأيمن هنا تمشي لجاريدي، الكرة خرجت أم لا؟ هي رجعت من جديد. مباراة اللي كانت في دوري نصف نهائي دوري ابطال افريقيا. ويتقدم سامبو، يمرر، هنا وصلت لي العملود، الدخول، ركلة جزاء في هذه اللحظات مشاهدينا الكرام، مع دخول أناجم لمنطقة الجزاء. بالفعل اسقاط أناجم، والحكم الايفواري لم يتردد في الاعلان عن ضربة جزاء. يحيى جبران، يتقدم جبران، والهدف الاول، الهدف الاول الوداد الرياضي. يحيى جبران كعاداته بالتخصص يضع في المرمى. نحن العائلة، نعم، هكذا يقول جمهور الوداد في السراء والضراء، بل في الضراء قبل السراء. هكذا رسالة جمهور الوداد، نحن متضامنون ونحن نؤازر، نعم، حتى في أصعب. وهذا جاري به العمل، يمر من فترات صعبة، لكن من طرف اللاعب جيلبرتو، العرضية، العملود بعد ذلك وسط الميدان، السلام على طول، محاولة المرور، التسديدة بعيدة تماما خارج أرضية الميدان. وفعلا هو واحد من الكبار. تمشي الكرة، أناجم يحاول يمر، ولكن خروج حارس المرمى في نهاية اليمنى. فيها عرضية، فيها خطورة، فيها تسديدة ممكن لمن يا بيدرو يتقدم. حصار الكرة بشكل واضح في وسط الميدان. لعبة الجانبية بسرعة، الراسية. الوداد حتى الآن أموره لم تحسم بعد. الوداد 3 نقاط صعبة على دفاعات فريق الوداد الرياضي والإبعاد. أجدد الترحاب بكم مشاهدينا الكرام، متابعينا في كل مكان عبر قنوات بيان سبورتس. هذا هو مركب محمد الخامس. لحظات وستعطى ضربة البداية للشوط اللقاء الثاني بين الوداد الرياضي وبيترو اتلتيكو الانغولي في ثالث جولات دوري ابطال افريقيا. مع تذكير ان الوداد الرياضي لديه مباراة مؤجلة لم تلعب امام فيتا كلوب بحكم التزام الوداد بالمنافسة العالمية كأس العالم للأندية، والتي سيحضر الوداد الرياضي. وبأي تغييرات، نعم، بإمكانها أن تجعل فريق الوداد يظهر بصورة. حيمود استلم الكرة، ممتاز حيمود، فيها وضعية تسلل،
يقول الحكم، وبالتالي الكرة حذري من اللاعب جيلبرتو رايا 4-5 في مساحة ضيقة جدا، في هنا تقارب كبير. تلعب هذه الجانبية بسرعة العرضية، لازالت صعبة الكرة تطول. سلامات مرت هذه الكرة. شخصية بطل لازم أن يظهرها في أول اختبار. عموما هذه كبوة اللعب كل 3 أيام، ولكن الأمر مرهق جدا. هذه فرصتنا للثاني فيها وضعية تسلل يقول الحكم. لو الوداد يواصل اللعب بهذه الطريقة فأنت لن تسلم من الانتقادات. الآن يا أناجم، عندك يا أناجم، لازم السرعة يا أناجم. لمسة يد، نعم لمسة يد واضحة، والحرة قصيرة. بيدرو فرانسيسكو يرفعها داخل منطقة، صعود مجموعة من اللاعبين. يحيى يرفع وبالراس وسامبو. الأسماء الإفريقية وصارت أسماء عديدة، لكن الأسماء المتواجدة لم تقنعني أنا شخصيا، وأنا أعتقد حتى أسماء في الاحتياط. هذه كرة خطيرة صعبة، ممتاز يا فرحان، رائع. الصخرة مطلوبة حتى الآن مع الوداد. الكرة الأمامية ممتاز، أنت لاعب ممتاز، واحد من اللاعبين المميزين في الدوري. الكرة العرضية لكن سهلة بعد ذلك، هنا توصل لحارس كينيتو على الطرف الأيسر. هنا الكنترول خطيرة صعبة، لازالت صعبة لبيترو. يا أمين. عودة لعبد الله حيمود، ممتاز ما يقوم به أتلتيكو. مرفوع الكرة، اخرج يا تاغناوتي. ترك نعم عالي على الجميع إلى ضربة في منتصف الميدان تمشي. تدخل كان قوي، تدخل لعناصر بيترو. هذه كرة من جاريدي، كم كانت صعبة. الكرة تتهيأ في دار أيوب. الضربة الحرة الرأسية خطيرة، لا زالت صعبة. أمين فرحان يطلع الكرة، بعد ذلك الحكم سند تأتي من العملود، يدخل العملود، ممتاز العملود العرضية. من يتابع؟ هذه إشكالية الوداد، القناص وكذلك اللاعب لامكيلزي سيدخلان. ترفع هذه الكرة، الرأس إيدي صعد العرضية الرأسية بعد ذلك، ولكن خرجت مباشرة إلى ضربة مرمى. ننتظر تنفيذ يحيى عطية الله، قوصا في اتجاه حارس اللاعب العملود. هنا أناجم حاول يمر، ولكن أمامه بيدرو فرانسيسكو. أناجم قال لك الحكم ارتكبت خطأ. ميغي، لحظات مثيرة هنا خطيرة. السلامة.